14 15 سنة عم نحارب ايد وحدة، لا حسينا عربي ولا حسينا، نحن واحد، نحن واحد حتى الموت، عربي كردي ما في فرق، نحن بوطن واحد وبجبهة وحدة، وأكلنا واحد، شربنا واحد، ميتنا واحد، يعني مستحيل نتخلى على بعضنا، لا كان كردي ولا كان عربي، أبدا أبدا أبدا. وهن قدموا شهداء ونحن قدمنا شهداء، وأولادنا كلياتهم بالجبهات مع بعضهم. هلا خلنا بالجبهات كردي وعربي صف واحد. بالنسبة للفتنة، هدول كم واحد اخذين مصاري، اخذين دولارات مشان يسووا الفتنة بالوطن، يخربوا الوطن. بس الحمد لله، ان كان كردي ولا عربي ضلينا صامدين وضلينا، يعني ايش اقول لك، يعني واحد، يعني مثل ما قالوا هلا واحد واحد واحد، كردي عربي واحد. عرفت شلون؟ نحن بنبعث رسالة انه لا حدا يسوي فتن، وطننا واحد ونحن اهل، يعني بنتنا عندهم وبنتهم عنا وخواتنا عندهم وخواتهم عنا، يعني مستحيل نخرب وطننا، وراح نضل صامدين لاخر نفس بعمرنا، راح نضل صامدين.